القومية والتلفزيون قالوا لازم تدفعوا 250 جنيه الإذاعة والتلفزيون. ليه؟ ما جاكم 91 مليار دولار عشان يصرفوا للأحزاب دي. الأحزاب دي هيصرفوا من فين؟ هيخوضوا معاكم انتخابات من فين؟ يا جماعة أولا، ثانيا اتحاد المرأة اللي انتوا هسه في القاعدة 80% مرأة و40% رجال. كيف انت هتديهم اكثر من الرجال؟ ربنا قال ربنا اداهم النسبة الأخيرة. انت داير من الضلع الأول طالعين، انت داير تيجي تديهم ضلع كامل؟ يا سيد الرئيس، يا سيد الرئيس، الولايات ديل، الولايات المفوضيات، كل الأحزاب ديل لازم يشاركوهم ويخوضوا الانتخابات، والوالي ولا ينزل بقرش. انت ما انت لو ما ضامن، انت لو ضامن نزلوا مجانا، يا يسقط يا ينجح. ما تضيعوا الاحزاب ديل، الاحزاب ديل زيكم مسجلين في نفس الكتاب اللي انتم مسجلين، الجبهه القوميه كمان مسجل، الثاني ديل كلهم مسجلين. من فضلكم، من فضلكم الاحزاب ديل ادوهم مكانتهم، لانه يوم ما انتم ما خالدين فيها ابدا، لا، النهارده قاعدين بكره هتفوتوا. وشكرا، بارك الله فيك.